مزيكا فام، الإذاعة الأولى في تونس. الندوة هذه باش الصحفية للناس كل اللي حبت تشوف أون جابر وتاخذ أخبارها وبرامجها. صحيح 2020 ما كنتش حاضرة برشا في تونس، دونك حبيت نستغل الفرصة دي اللي أنا في تونس اون بريباراسيون باش نحاول. أكيد الجمهور نتاعي زاد يعرف عليا شنو وين موجودة وكل شيء توا. لوبجيكتيف إن شاء الله نتاعي نكون باغمي العشر الأولانيين في العالم. برشا تحضيرات بديت من عين دراهم لتوا في مستير هذه باش تخليني حاضرة. برشا اكسبيريونس ربحتها في 2020 من احسن ترتيب نتاعي. ان شاء الله نكون في المستوى باش نجيب لي تيتر ان 2021. هذا هو لوبجيكتيف نتاعي. اكيد فهم برشا جديد الحقيقه. نشكر قطر ايرويز اللي هي خذتني وباش نكون انا الامباسادريس نتاعها. هذه حاجه تشرفني على الاخر. نشكر لي سبونسور نتاعي الكل الحقيقه اللي واقفين معايا، اختماد هافال. هذه حاجه تشرفني برشا، وان شاء الله نكون في قد المستوى ونجيب برشا دي تيتر 2021 اللي هو نهز غون شلام ونكون نيميرو 1 في العالم. هذا اوبجيكتيف كبير لي انا. نعرف اللي نجم نحققه، نعرف اللي لي جورن يعني لي جورناليست يتابعوني الكل زاد يامنوا بيا. الجمهور نتاعي اللي تبعني سنين نشكرهم، اللي تابعوني وشجعوني سورتو كيما شفنا في قطر ودبي كيف الجمهور التونسي كان حاضر بكثره. ونس الحاجه اللي تسر برشا ناس وفاجاتهم صراحه انه ستاف نتاعك الكل تونسي. هذا يشرفني، والحقيقه نحن توانسه عندنا برشا يعني ما نقولوا في رواحنا. كيما حد ما كان يتوقع لي انا نجم نوصل انجور نكون يعني 31 في العالم. يعني فرانشمون انا نخدم مع ليكيب اللي نرتاح معها كو سو لا ناسيوناليتي. وبالزهر نتاعي لقيت يعني ان بون ستاف، ان تري تري بون ستاف تونسي، وهذه حاجه تشرفني. وانا شديد صحيح خاطر فريمون نحب يعني نخدم مع توانسه، نحب نوري نبني ايماج لتونس. واكيد يعني حتى الجوارات البرا ديما يحبوا يسالوا ويعرفوا مع شكون ترينا وكل شيء، وما تجيهمش الحقيقه غريبه لان نخدم مع توانسه ويزيدوا يخافوا اكثر. يعني بوغ اتر اونيت يزيدوا يخافوا اكثر خاطر يشوفونا كيفاش متحدين مع بعضنا وتوانسه يقول لك هذوما فاش قاعدين يكعبروا. والله الحمد لله يعني انا خدمت برشا وتعبت. لاي امراه تونسيه واي واحد يحب يخدم ويوصل للاوبجيكتيف نتاعو ويامن بروحه، وسورتو ما يسمع حتى حد اللي يقول له ما تنجمش توصل، خاطر ماك تعرف باش نلقاو برشا عباد يقول لك ما تنجمش تعاون، ما تنجمش كل شيء. دونك تامن بروحك واخدم على روحك، وان شاء الله اذا كنت تحط حاجه في مخك توصل. الصحفيه اليوم منظمه من الجامعه التونسيه للتنس لهذه اللعبه المتألقه المتميزه اللي ترفع في الرايه التونسيه في كافه المحافل، الا وهي أنس جابر. دونك أنس جابر هنا موجوده في تربص يدوم 30 يوم. احنا كجامعه قررنا اللي أنس لازم تقرب اكثر للاعلام، وانها تعمل هذه الندوه باش تحكي على البرامج نتاعها، باش تحكي على التألق نتاعها في الفتره الاخيره، وكذلك باش تحكي على الطاقم الفني نتاعها. أنس كما تعرفوا في بلد كما تونس عدد المجازين مش كبير في عدد السكان، يتسمى ضئيل بالنسبه لبرشا بلدان عالميا ناخذوا الشين وكل. انجبت بطله 30 عالميا عباره على ميداليه اولمبيه، وهذا لازم يعرفوه الاعلام الكل. أنس اليوم 31 ما هي حقيقه لعبه ابوبري الكلاسمون نتاعها الحقيقي كان باش نقارنوها باللاعبات هو اللاعب 20. أنس عندها طاقم تونس وهذا فخر لينا كتونس، طاقم متكون من معد بتني اللي هو قاعد يخدم في خدمه كبيره معها اللي هو رجلها، كذلك المدرب نتاعها عصام الجلالي، وكافه الطاقم نتاعها ساهرين ليل نهار
الجامعة حارسة على تطور هذه اللعبة، الجامعة حارسة على تحسين تصنيف هذه اللعبة. احنا ماخذين اون شارج المدرب البدني اللي هو كريم، احنا نخلصوا فيه كجامعة منذ توا سنتين، وكذلك واقفين مع هذه اللعبة. ماذا بينا تكون تتدرب في محيط معناتها ستابل، ما غير مشاكل، ما غير تقعد تخمم هذا عطاني هذا ما عطانيش. سلطة الإشراف السنة عطاتها ان بيجي سافا، هي طلبت كما نقولوا عطاتها نص البيجي محترم لليوم. ما خذيتش، اما احنا عندنا ثقة في سلطة الإشراف. كذلك المستشارين نحب نشكرهم اللي اليوم واقفين مع أنس اللي هي سفيرة كرة المضرب التونسية، اللي هي من الكونتينون لازمكم تعرفوا اللي لاعب التنس يتعذب برشا. لاعب التنس ما عندوش راحة، كل جمعة هو في بلاد، كل جمعة هو في قارة. أنس توا تتدرب صدقني كي باش تاخذ انتوما يظهر لكم لازمها تخرج قبل نص ساعة ولا ساعة، كل شيء منظم، لازمها 3 سيانس باغ جور، سينو ومن بعديك هذا كل باش يرجع لها على بدنها ويرجع لها للبليسيور. والواحد هذا لازمنا نعرفوا راهو اللاعب البروفيسيونيل عنده بروغراماسيون. وبالحق أنس لاعبة متألقة، لاعبة تحب بلادها، لاعبة الراية التونسية تتعدى قدامها، لاعبة ما تشكيش، لاعبة ما تبكيش. هذاك عليه دورنا احنا كجامعة باش نقفوا معاها، واحنا كجامعة معناتها أقل حاجة نقوموا بها لهذه اللعبة اللي هي باش تخلي عدد اللاعبين يكثروا، واللي هي باش تقوم بنشر هذه اللعبة.